السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم قناة وصفات لذيذة مع إيمان. اليوم جيت راح نشارك معكم وصفة فطائر مستحيل ما تجربوهاش. فطائر بزاف بنينة ومليحة وتوجد معنا بالخف. المكونات نتاعي الفطائر تاعنا اليوم واش نحتاج؟ راح ندي كاس نتاع ماء بقياس تاع 220 مليلتر، على كاس نتاع حليب، على نص كاس نتاع زيت، نص كاس زيت، على 2 مغارف سكر، مغرفة ثانية، على مغرفة ونص نتاع خميرة تاع الخبز، نضيف عليهم 4 مغارف نتاع فرينة ونخلطهم مليح ونخلي العجينة تاعي تخمر. ومن بعد باش نكمل نضيف الفرينة كاملة. دوكا نخلوها ساعة تخمر واحد 10 دقائق، بعد نرجعو نتلاقاو. بعد ما خمرت معايا العجينة تاعي كما راكم تشوفوا راهي تفاعلت ما شاء الله. دوكا نبدا نضيف الفرينة بالتدريج ونشوف القوام، واللي حابه نحقلو المهم تكون عجينه متماسكه ومليحه. بسم الله. ولهنا بعد ما بدات تلم معايا العجينه لازمتني ندخل ايدي باش هكا نعرف العجينه وشحال راح تدي معايا من فرينه. وهنا بعد ما لميت العجينه تاعي ودلكتها شويه، هذا قوام تحصلت عليه. دوكا غطي لهنا بعد ما خمرت معايا العجينه تاعي. شوفوا شحال راهي، ربي يبارك، راهي بومبيان ما شاء الله. انا كي تلحق معايا العجينه نتاعي القوام هذا انا نفرح، نعرف بلي العجينه نتاعي ان شاء الله راح تصلح لي. بسم الله. نهبطوا العجينه تاعنا، نجيبوا لاكوبات ونهبطوا العجينه تاعنا بكل سهوله. العجينه نتاعكم لهنا راهي ضروري تعجنوها، بصح قبل ما تخلوها تخمر، لاني انا وقت اللي كنت نعجن راني ما صورتهاش، وشي عجنتها شويه فقط ما عجنتش بزاف. ونمشوا الان المرحله نتاع القسيم، كيفاش راح نقسموا العجينه نتاعنا. رشوا شويه الفرينه باش هكا تمشي معاكم العصا تاعكم وتعرفوا شحال تقسموها. ونبدا نقصوا فيها، كل واحد يدي على حسب الحجم اللي يحبوا. انا اليوم مش حبيتهم كبار بزاف. نكمل شكل الكريه تاعي كامل، نزيد نعاود نغطيهم ونخليهم يريحوا واحد 10 دقائق، الوقت اللي نفوتوا نوجدوا الحشو مع بعضنا. نجيو دوكا الحشو بعد ما سخنت المقله تاعي نحط مغرفه نتاع زبده وندوبها مليح. بعد ما درت معايا الزبده قطعت صدر تاع الدجاج، كل واحد يدي الكميه اللي يحتاجها، ورايحه نبدا نخلط فيها مع الزبده بلا ما ننساو نضيفوا عليه الملح باش هكا تقلى البنه كل مع بعضها. التوابل اللي راح نديهم، راح ندي كزبر، فلفل اسود، زنجبيل، وقطعه جامبو دجاج. جامبو دجاج راح يزيدكم بنه على بنه وتديو ريحه مليحه بزاف بزاف. نخلطوا جميع التوابل والمنكهات لصدر الدجاج تاعنا. بعد ما خليت صدر الدجاج تاعي تقلى شويه مع التوابل، دوكا راح نضيف عليه 2 ريصان بصله، ما كانوش كبار بزاف، ملاح ما عليهمش. نزيدو نخلوهم حتى يدبلوا مليح. بعد ما دبلت معايا شويه البصله رايح ندي معايا شويه كريم فريش سائله، ندي حوالي كاس هكاك ونحرك مليح. لهنا بعد ما خليت المكونات كامل تشربت هذيك الكريمه السائله راح نضيف عليهم شامبينيون كنت قطعته، ونزيد نخليه يتقلى معاهم شويه. نزيد نضيف عليهم الزيتون هكا باش كامل يدو البنه كامل مع بعضهم. وبعد ما طفيت عليهم راح نضيف عليهم شويه البطاطا اللي كنت قليتها وقطعتها مكعبات كما راكم تشوفوا. نزيد نحط عليهم الدبشه
ودوكا نرجعوا نحشو الفطائر نتاعنا. دوكا نبداو نحلو في الفطائر تاعنا باش هكا نعمروها. ديروا في حسابكم بلي لازمتها تكون رقيقه، لانه بلا ما تنساو بلي راهي فيها الخميره وتزيد تتفاعل معكم. انا هنا باش دوكا نبداو نعمرو فيها. انا الحشو تاعي كنت نحيته من المقله باش ما يقعدليش سخون، وها نبدا نعمر الفطائر تاعي. ديجا البانيز راهي تسخن، الوقت يكون البانيز تسخن انا نعمرهم. كاينه حاجه ما تنساوش البنات بلي تقدروا مش شرط تحضر البانيز ولا ما كاينش، تقدروا حتى ديروه في الطاوه ولا كيما تحبوا في المقله اللي تحبوها. نزيد نجيب النوع من الفرن ولا حطيت ماشي، نزيدو نحطوها الجبان كل واحد باش يحب. ويتبان شي لهنا الفطائر اللي حابه فيها هي هذه الجبان هذه نزلنا ونطبقها لزوج ونبداو اللي فوق الفطيره نتاعنا. بس واحد شكل تاعك تجي معكم واحد الفطيره ما شاء الله تقبل وزينه مليحه بزاف، وهذا الشكل تاعها. ندي نحط هذا طيب ونكمل باقي الكميه ونتلاقاو كان بعد فيها في البناز. انا بعد ما حطيتها نزيد نصبر عليها من الفوق ومن التحت باش تطيب معها، ونزيد نحمرها على الجوانب ونتلاقاو ان شاء الله. هذه كانت الفطائر تاعنا لنهار اليوم، فطائر زينه شابه بزاف وتوجد معنا الحاجه مليحه انها توجد معنا بالخف. وكما قلت لكم الطياب نتاعها كما تحبوا، كل واحد يدي سواء تدوا طيبوا في البانيناز ولا في الطاوه ولا في المقله، راهي توجد معكم بالخف. كما تقدروا ديروها ثاني صغيره على شكل مقبلات، فطائر مقبلات. دوكا ما بقى لي نقول لكم البنات والفحلات غير تهلاو لي في رواحكم، وان شاء الله دائما نتلاقاو في وصفات لذيذه مع ايمان. وما تنسونيش بالدعم نتاعكم، بالابوني وبالكومنتير وبالجيم، والى اللقاء.